comment ça va? Aujourd'hui, on va voir la production de l'écrit. Donc, on va prendre la page 56. Donc, on est toujours dans l'unité didactique numéro 2, la semaine 1 et 2. D'accord? Donc, ici, on va voir compléter les bulles d'une bande dessinée à caractère narratif. Donc, d'après l'image qu'on a ici, on a 4 images. Très bien. Les images qui ont une bande dessinée. Dans cette bande dessinée, on voit des garçons et des parents, des gens. On voit aussi des bulles. Des bulles. Donc, si on commence par lire les bulles, tu sais qu'on a organisé une collecte de fournitures scolaires hier. Donc, la fille قالت لي أتعرف لقد قمنا بتنظيم حملة لجمع الأدوات المدرسية البارحة. الطفل شنو قال لها؟ Non, je ne sais pas, j'étais à la campagne. لا أعرف لقد كنت في القرية. Raconte-moi, qu'est-ce que vous avez fait au juste? يعني احكي لي بماذا قمتم بالضبط. On a préparé des cartables pour les enfants nécessiteux. On a préparé يعني وجدنا واحد 10 محفظات بالنسبة للأطفال اللي محتاجين. الأطفال اللي محتاجين مثلا اللي ما عندهمش باش يشريو الشكال وما هادو. Oh super! Comment avez-vous organisé ce geste de solidarité? نعم رائع. كيف قمتم بتنظيم هذا النوع من التضامن، هذا الشكل من التضامن. On a demandé aux parents de contribuer à cette collecte. طلبنا من الآباء أن يشاركوا في هذه العملية، في هذا الجمع هذا ديال هاد المحفظات les fournitures scolaires. Et après ومن بعد les enfants sont arrivés le samedi pour récupérer leur cartable. يعني جاو الأطفال باش ياخذوا المحفظات ديالهم. Donc ici on parle de quoi? D'un geste de solidarité. كنهضروا على واحد الجست، واحد نوع من التضامن اللي جمعوا فيه مثلا مجموعة من المحافظ، مجموعة من الأدوات المدرسية باش يعطيهم الأطفال اللي هما محتاجين لهم. صافي. داكشي علاش تنقولوا هنايا كاركتير ناراتيف، بحال مثلا تنحكي واحد الحكايه اللي وقعت، مثلا حدث وقع وانا تنحكيه. صافي. وهاد الحكايه كتتم عن طريق مثلا واحد لا بوند ديسيني، ولا بوند ديسيني فاش الشخصيات كيبغيو يهضروا تيديروا لهم دي بول، مثلا هذه شنو قالت، هذا شنو قال، هذا اش قال، باغ دي بول. صافي مزيان. Maintenant, on va passer à je m'entraîne sur mon cahier. J'écris une bande dessinée en utilisant les paroles suivantes. Donc, je عندي bulle 1, bulle 2, عندي هنا 4 phrases وهاد les phrases كلهم sont des phrases interrogatives وهنا عندي 4 phrases aussi هنا des phrases déclaratives. صافي. Donc, إلا قرينا Que dit-on sur l'épidémie? Donc, ماذا نقول عن هذه الجائحة? On dit qu'on doit commencer le confinement pour éviter la contamination. نقول أنه يجب أن نبدأ الحجر الصحي لتفادي العدوى. يعني هذا سؤال، هذا الجواب ديالو، هذا وهذا الجواب ديالو. صافي. عاوتاني هذا سؤال. Est-ce qu'on peut sortir? هل يمكن أن نخرج؟ Oui. mais en respectant le protocole. نعم ولكن يجب احترام البروتوكول الصحي. Qu'est-ce qu'un protocole médical? شنو هذا البروتوكول الصحي؟ نعم il faut porter un masque، يجب حمل أو يجب ارتداء الكمامة. respecter la distance et se laver les mains avec du savon، احترام المسافة ديال الأمان وغسل اليدين بالصابون. Est-ce qu'on peut voyager؟ هل يمكن أن نسافر؟ Oui, طبعا نعم. mais il faut avoir une attestation pour le motif de déplacement. ولكن يجب أن تكون عندك وثيقة تبرر هذا التنقل ديالك. إذن المطلوب كما قلنا هو أن نصاوبوا دي بول. دونك أنا باش نصاوب دي بول لاحظوا معايا شنو غادي نديرو. غادي ناخذ مثلا ورقة وغادي نحاول أنني ندير فيها 4 ديال الصور بحال هكا. دونك غيكون عندي هنا شخص مثلا وهنا شخص، كنرسم بشي حاجه بسيطه باش ما ناخذش بزاف ديال الوقت. بحال مثلا شخصان يتحدثان،
عاوتاني ها هما ماما، وهنا عاوتاني طريقة بسيطة، ما نقولش انا يقدر ترسم اللي عنده الوقت الله يسخر ليه، واللي ما عندوش ها يدير بحالو ونوض. شتي هادو دي بول، كل واحد فوق من راسو اون بول اشنو بغا يقول ياك. دونك مزيان، دونك هاد الاول الاختيار راني مثلا هذا غنقول له هادي رقم واحد، هادي رقم جوج، هادي رقم ثلاثة، هادي رقم أربعة، 1 2 3 4 داكوغ. دونك الصورة الأولى عندنا فيها دو بول، غيكون عندنا هنا السؤال كو ديتون سور ليبيديمي، صافي كو ديتون سور ليبيديمي وطرح السؤال، غتجي هنا وغادي تكتب الجواب. On dit qu'on doit commencer le confinement pour éviter la contamination. On dit qu'on doit commencer حتى الاخر. فهمتوا دابا الطريقة؟ دونك هنا كدير السؤال، هنا كدير الجواب، هنا غدير عاوتاني السؤال الثاني، وهنا غدير الجواب ديالو، هنا السؤال الثالث، وهنا الجواب ديالو، وهنا السؤال الرابع، وهنا الجواب ديالو، صافي انت ساليت. صافي. دونك هذا فيما يخص جو مونطرين. شنو طالبين منك؟ انك دير مثلا 4 الصور، دير مثلا شخصان يتحدثان، وكل واحد دير لي مثلا سؤال جواب سؤال جواب، يعني هادو راه هما هادو نفسهم، فاهمين؟ غير هنا مثلا في مراحل زمنيه مختلفه، هنا تابعوا هنا تابعوا هنا تابعوا هنا، هنا طرح السؤال جاوبوه، هنا طرح السؤال جاوبوه، طرح السؤال جاوبوه، طرح السؤال جاوبوه. صافي. اذا هادشي اللي غادي ديروا في التمرين ديال جو مونطرين. بالنسبه ل جو برودوي، شنو عندي هنا؟ عطيني 3 ايماج. دون لا بروميير ايماج اون جوج ديال لي بيرسوناج، دونك عندنا جوج ديال لي غارسون، هذا وهذا، هنا تاني وهنا تاني. دونك فاش نقراو مثلا هنايا كنقولوا ديمونش ديرني جي اسيستي ان ايفينمون تري امبورطون، يعني هذا اللي اسيستي حضر لواحد الحدث مهم، وهذا عاطينو بحال قلنا مثلا واحد السؤال. كنجي هنايا الا كومباني او فيلاج او ابيت مي غران بارون، يعني في القريه، في نعم في لا كومباني، في الفيلاج، يعني بحال القريه صغيره، و ابيت مي غران بارون في كيسكنوا جدي وجدتي، وهذا عاوتاني طرح السؤال. هنا les habitants du village ont tous participé aux travaux de réhabilitation de la route qui mène au sud. يعني السكان كلهم شاركوا، لاحظوا هنا من خلال الصور تيبان لنا ان السكان كلهم شاركين في تهيئة الطريق التي مؤدية الى السوق، في تهيئة الطريق التي تؤدي الى السوق. الاشكال اللي بغينا نخليو هادشي بحال هكا، مثلا هنا هذا هو اللي كيسأل، بمعنى هنا وهنا مثلا هذا هو اللي كيجاوب وهذا هو اللي جاوب، يعني هذا اللي حضر الحدث ماشي هذا. دونك هنا في هذه الصورة الأولى كنظن أنا أن فيها خطأ، إذا اللي غيكون كيحضر الحدث ماشي هذاك اللي لابس الخضر، هذا غيكون اللي لابس الخضر نورمالمون غادي هو اللي غيسأل، يعني كاين خطأ، هادو خص غير يتقلبوا هاد الجوج هادو، حيت إلا قلبناهم ديك الساعة غادي يتقاد لينا هادشي. صافي. المهم أنا تنقول دونك مزيان. دونك الى مثلا هذا قال ديمونش ديرني جي اسيستي ان ايفينمون تري امبورطون، قال لي مثلا حضرت واحد الحدث مهم، اش غيقول لي هذا؟ غيقول لي اوسا، فين هذا الحدث؟ دونك غيجي هذا غيجاوب وغيقول لي على كومباني او فيلاج او هابيت مي غران بارون، يعني في القريه التي يعيش فيها جدي وجدتي. مزيان. اشنو غيقول لي هنا؟ هنا مثلا اللي قال لي على كومباني او فيلاج، دونك كيس كيزون في، ولا سي كوا سي كوا cet événement événement يعني شنو هو هذا الحدث هذا؟ c'est quoi cet événement? Les habitants du village ont tous participé aux travaux de réhabilitation de la route qui mène au souk. يعني هذا قال لي حضرت هنا فين في القرية. شنو هو هذا الحدث؟ قال لي الحدث هو أن الناس جميع السكان ديال القرية شاركوا في عملية تهيئة أو في تهيئة الطريق المؤدية إلى السوق. يقول لي هذا الاخر، هذا يقول لي او سي سا مثلا، سي سا لو فري سونس دو solidarité par exemple de solidarité، يعني هذا هو المعنى الحقيقي ديال التضامن. ولا او سي بيان مثلا هذا لو جيست،
دونك ما كاينش جواب واحد، هي مجموعة. مثلا أنا كنعطي هنايا اقتراحات ديال بعض الأجوبة اللي ممكن أن نديرهم بالنسبة هاد لا بوند ديسيني. داكوغ. يلا يلا، تبارك الله عليكم. تنتلاقاو عاوتاني في حصة أخرى إن شاء الله. الله يعاونكم. باي باي.